هذه هي اخطر بلاصة اللي كيخرج منها واد سبو، اللي كيهلك الجهة ديال الغرب كاملة. هذه هي اخطر موقع واخطر بلاصة اللي كيخرج منها الواد، هي هذه. الناس كيجيو يطلوا، حنا ما بقاش بزاف، تقريبا واحد 3 متر. ما عرفتش واحد الجرف طاح لي ديال، ما عرفتش بالكم ولا ما بالكمش، التراب كيطيح. هذه اخطر بلاصة هي هذه، طلبوا من الله السلامة. هاد نهر سبو كيتحكم فيه سد الوحدة، سد الوحدة مازال ما عامرش، يعني ماشي الماء مطلقش ديال السد، هذا يعني اللي الشتا اللي كطيح قبل السد، اللي مورا السد، اللي ما تحكمش فيها السد، هذا هو الماء ديالها. طلبوا من الله السلامة.